أوتجلسون فحبذا من مقعدي تتحدثون بنا حديث توددي يا حبذا هذه المجالس حبذا ميعاد هذا الملتقى من موعدي أحيو بها أمر النبي وآله حتما بآل البيت فاز المقتدي هذه المجالس يا فضيل أحبها فبها إقامة أمر آل محمد قد جلسنا على رجاء القبول واتكأنا على الوداد البتول فرش من بطائن الحب تصفو ووثير واستبرق من أصول جنة من مجالس الذكر تزهو عطروها بذكر آل الرسول السلام عليك يا أبا الحسن يا علي يا من تطيب بذكره الجلسات يا من لذات محمد هو ذات بأبي وأمي يا علي إذا جرى ذكر لكم تتشرف الصلوات اللهم صل على محمد يا من تطيب بذكره الصلوات جلسات يا من تطيب بذكره الجلسات يا من لذات محمد هو ذات بأبي وأمي يا علي إذا جرى ذكر لكم تتشرف الصلوات يا طامعا بتكاثر الحسنات ذكر النبي محطة البركات إن الذي صلى عليه مرة صلى عليه الله ألف صلاة كم جواد نسب الجود له كم جواد نسب الجود له خلق الله الندى من راحتين وكريم يسعد الكل به والذي في كفه ليس إليه وبخيل كلما ازداد غنى لا يرى من بخله شيئا لديه أكرم الناس كريم روحه لو دعاها المجد لبت في يديه أبخل الناس بخيل عنده ذكر الهادي فما صلى عليه السلام على كعبة الإباء والصبر والصمود السلام على جبل العزة والرفعة والعفاف والحجاب والطهارة والإباء السلام على تالية المعصوم لما أراد الله إكرام النساء حتى تباهت أمنا حواء منهن كانت فاطم أعظم بها فلشأنها يتضاءل العظماء ماذا على الهادي وليس بولده رجل إذا كانت له الزهراء ماذا على الدنيا
على تمثالها لو أن كل العالمين نساء. ولقد أراد الله إتمام السنة منهن حتى تمت الآلاء، إذ كرم الله النساء بعظيمة مثل البتول فكانت الحوراء. اللهم صل على محمد. كفى بزينب فخرا أنها أخذت علما ومعرفة من خاتم الرسل. كفى بزينب فخرا أنها أخذت علما ومعرفة من خاتم الرسل. كانت كفاطمة في الصبر إذ صبرت، بل قل هي المجتبى في الحلم والنبل. أبية كحسين في كرامتها وفي الشجاعة كانت كالإمام علي. خادم ممنون حبيبي. كفى بزينب فخرا أنها أخذت علما ومعرفة من خاتم الرسل. كانت كفاطمة في الصبر إذ صبرت، بل قل هي المجتبى في الحلم والنبل. أبية كحسين في كرامتها وفي الشجاعة كانت كالإمام علي. ثلاثة بثلاث بالتقى حملوا ثقل الديانات في مسك النبوات. خديجة ورسول الله قد شفعا بفاطم وعلي في الملمات. وزينب وحسين دون صبرهما الله يعلم ما حال الرسالات. صلوا عليهم جميعا دائما أبدا، فهم إلى الله أبواب السماوات. اللهم صل على محمد. سلام على العفة الكاملة، على المرأة البرة الفاضلة، على من أتمت كمال الحجاب، على سيرة بالتقى حافلة، على زينب وهي تاج الفخار لأهداف آبائها حاملة. بلهجة حيدرة في الخطاب تراها بأقواله قائلة: سلام لعابدة الأكرمين لأطهر عالمة عاملة، نصلي عليها صلاة الوفاء صلاة لقبتها واصلة. يا رب صل على بنت النبوات ريحانة المرتضى فخر الرسالات. بنت البتولة والحوراء كنيتها والصبر عصمتها عند البلاءات. أم الحجاب ولولا سر عفتها ما أكمل الله نصر الكربلاءات. على أبيها نصلي كلما ارتفعت شمس الصباح إلى قلب السماوات. في دار فاطمة بأشرف مولدي، في دار فاطمة بأشرف مولدي بزغ الجلال فيا كرامة عيدي. لما أراد الله
نصرة دينه ولدت عقيلة آل بيت محمد. اللهم صل باسمها نبدي بعد اسم الله باسمها حفل معقود في الجنة باسمها ورب الكون سماها باسمها زينب بنت علي حامل حميه. نغير نقلب روح نغيره بخطر الابوذيات نخليها لبعض الاخوان يمكن يقولونها بعدين مو مشكله زين ما ادري وش بتقولون انتم. لا انا طبعا اخواني واحبائي فرقه وعد السماء اصدقائي وارسل لهم قصايد ويقرونها فعن اثنين جايين في الاحتفال ما ادري هم وش بيقرون ولا انا وش بقرا. تقول لي يا عبد وش بتقرون عشان اخطر عندي واجد قصايد وش بتقولون اوكي خير منت هذا كل لي بشقح لغيره انزين جيب لكم قصيده كما بتقولونها انتم. اللهم صل على محمد وآل محمد لذكري من هو بعد صاحب العصر والزمان ارفعوا الصلوات. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الشاعر يبدأ الثائرون من كربلائك يبدأ الثائرون من كربلائك في المدى حاملين صرخة لائك مثلما شمعة الحسين نراك فالليالي عجزنا عن إطفائك كل يوم يتم نصر حسين كلما تم وعي عاشورائك بإباكي نصطاد نصرا عزيزا أم بمجد الكرام من آبائك درع الصبر نفسه بك درعا ومدينا بقى إلى نعمائك كيف يدنو إلى علاك خنوع وكبار الثورات من أبنائك أي صبر قد كان صبرا جميلا في كتاب البلاء بلا إمضائك هكذا قد تناسل النور صبحا وانتهى الليل عاثرا بابتدائك كل شيء له انتهاء عداك يولد الابتداء عند انتهائه كلما يبلغ الذرى لك مجد جد في المجد طارف من علائك يا ابنة المرتضى وبهجة طه نسخة أنت من سنا زهرائك من علي للآدمية فيك ما سقته البتول من حوائك فبعيد على العقول اقتراب للقريب البعيد من كبريائك عنصر الطهر بين كاف ونون شع في العالمين من كيميائك نجمة أنت في سماء المعالي كل شمس تضاءلت في سمائك زهراء أنت يا علي
فدعيني أتلو حروف هجائك، أكملي نصرك بنون حسين ليوفي العباس نقطة بائك. كيف يتلى قرآن ذاتك قولي حين صار الكلام من أسمائك. ربة الخدر، ربة الخدر والصمود، امتنانا لك لما سقيتنا بعطائك. كم عطشتي وسال نهرك فينا آن أن ننحن امتنانا لمائك. من رماد الخيام في الطف عودي واحملي بيننا أسى شهدائك. من على تلة البدار أذانا أشعلي نخوة لأهل ولائك. يا أسود الهيجاء هبوا وحتما ستلبي الأسود صوت ندائك. إننا هنا، إننا ها هنا، وعباس فينا يستثير الأحرار صوب وفائك. كربلاء هذه وفي الشام أخرى، والضحايا على امتداد فدائك. أنت في كل نخلة كبرياء هزت الأرض لاجتناء إبائك. أنت في كل ثورة، أنت في ثورة الحرائر وعي قد أعادت للذهن وعي سبائك. أنت أم الشهيد، أخت شهيد وقيود الزمان بعض إمائك. لؤلؤ الفخر في بحور نداك شع من كربلاء على مينائك. علمينا الصبر الجميل فإنا قد أخذنا الصمود من سيمائك. كلما احتاج شعبنا لحسين فهو في الصبر ظامئ لهوائك. لو بقينا شعبا صبورا أبيا لانتصرنا هنا على أعدائك. يوم ميلادك الأبي ولدنا، فاشملي أمة الولا بدعائك. وسلام عليك يا ابنة طه، وصلاة عليك من أوليائك. لانتصار الحسين في الطف صلوا للتي سلمت عليها الملائكة. اللهم صل على محمد. لانهزام السيوف بالدم صلوا يجدر الرفع بالصلاة لذلك. اللهم صل على محمد. هذه زينب فصلوا عليها، رب صلي وزد عليها وبارك. أفضل الصلاة والسلام رسول الله محمد وعلي ربي عليك. العابدين لأئمة المعصومين سايل في الكرم عنها. دولونها خطرها جاوبوني عن جلوات جديلو. سايل في الكرم عنها يحتار الكرم بيها. سايل في الكرم عنها يحتار الكرم
اطلب حاجتك منها واخت حسين تقضيها. اطلب حاجتك منها واخت حسين. سايل في الكرم عنها يحتار الكرم بيها. سايل في الكرم عنها يحتار الكرم بيها. اطلب حاجتك منها واخت حسين تقضيها. اطلب حاجتك منها واخت حسين. يلي عنده وسط القلب حاجة ويا المعلول يترجى علاجه ويا الطالب لا هم انفراجه. باب الحاجة باب الزينبية. باب الحاجة باب الزينبية. يا المحتار ما عنده وسيلة. يا المحتار ما عنده وسيلة. وينك بالله عن باب العقيلة. وينك بالله عن باب العقيلة. إيه هذي اللي يجيها تندعي له. إيه هذي اللي يجيها تندعي له. والله والنعم بالفاطمية. والله والنعم للحاجات موطنها وما تتأثر عليها. للحاجات موطنها ما تتأثر عليها. اطلب حاجتك منها واخت حسين تقضيها. اطلب حاجتك منها واخت حسين. يلي ضاقت بعين الوسيعه وينك بالله عن باب الوديعه. يلي ضاقت بعين الوسيعه وينك بالله عن باب الوديعه. هذه نسخة الزهرة الشفيعة. هذه نسخة الزهرة الشفيعة. من أطهر سلالة حيدرية. من أطهر سلالة. قدمها في ساعة المصاعب. ما ترجع أبد مكسور وخايب. ما يمنعك أي بواب وحاجب. ما يمنعك أي بواب وحاجب. وسفرتها إلى كل البرية. سفرتها إلى كل البرية. زينب والكرم فنها ونجم زينب والكرم فنها ونبع الجود بيديها. اطلب حاجتك منها واخت حسين تقضي. اطلب حاجتك منها واخت حسين. كل من عنده في زينب عقيدة ما ترجع خلية منها إيده. يحصل بالأماني ما يريده. يحصل بالأماني يريده. وبالله تنفرج عنا البلية. بالله تنفرج عنا. إي زينب والكرم صاروا توائم. تنطيك المراد وانت باسم.
وما هي عجبة من بنت الأكارم. لا والله ما هي عجبة من بنت عشنو عجبة لو شفت إيدك خلية عجبة لو شفت إيدك خلية نور الهادي يسكنها وطار الزهرة طاريها نور الهادي يسكنها وطار طاريها اطلب حاجتك منها واخت حسين تقضيها اطلب حاجتك منها بيت الدعاء. في مولدها في مولدها ضوينا المشاعل ضاع علي الوزن يا سهيل إيه في مولدها ضوينا المشاعل ريحانة علي وهيبة بفاضل وحيدر هو حلال المشاكل حيدر هو حلال المشاكل وزينب من بحور الهاشمية زينب من بحور جمعنا نجمها واحتفلنا وعلقنا في مولدها أملنا كلنا نوالي بنت الزهرة كلنا يا الله كلنا نوالي بنت الزهرة أي والله والحاجات بيها من قضية والحاجات بيها من قضية يلي سايلت عنها وعندك حاجة تخفيها يلي سايلت عنها وعندك حاجة تخفيها اطلب حاجتك منها واخت حسين تقضيها اطلب حاجتك منها واخت حسين سايل في الكرم عنها يحتار الكرم بيها سايل في الكرم عنها يحتار الكرم بيها اطلب حاجتك منها واخت حسين تقضيها اطلب حاجتك منها واخت حسين تقضيها.